كوب زبدة بحرارة الغرفة. 3/4 كوب سكر بني. 3/4 كوب سكر. تشغل حوالي دقيقتين حتى يخلط جيدا. حبتا بيض بحرارة الغرفة. ملعقتان صغيرتان فانيليا. تشغل حوالي دقيقة. كوب ونصف دقيق. ملعقة صغيرة بكربونات الصوديوم. ملعقة صغيرة ملح. يخلط جيدا. يضاف خليط الدقيق على دفعتين. كوبان ونصف رقائق الشوفان. كوب برش جوز الهند. كوب ونصف فواكه مجففة مقطعة قطع صغيرة. تشغل ليخلط فقط. توضع عجينة الكوكيز في وعاء. تشكل العجينة كرات بواسطة اليد أو بملعقة البوظة. توضع الصينية في فرن محمى مسبقا على حرارة 180 درجة على الرف الأوسط من 10 إلى 15 دقيقة. تترك الكوكيز لتبرد تماما ثم تقدم.